السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا الشحس، وأهلا بيكم في أول حلقة في الأكاديمية البحرية. هدف الأكاديمية البحرية إنها تحولك من صبي بحار بيمسح توربيدات لإنك تبقى أدميرال متقاعد قد الدنيا، ما عندكش مكان تحط فيه الميداليات والنعاشين بتاعتك، شبه جنرالات كوريا الشمالية بالظبط. درسنا الأول عن حركة السفينة، ازاي تسوق سفينتك وازاي تتعامل بيها في المعركة، ازاي تعرف تستعمل الكنترولز اللي موجودة في الجيم. عشان تبتدي تسوق الفلوكة بتاعتك ولا السفينة بتاعتك محتاج تستعمل التلجراف، اللي هو الكائن اللي في اليمين تحت دوت. التلجراف ده اللي بتستعمله السفن في الواقع، وده شكل واحد من سفينة، يعني ده اللي بتستعمله السفن عشان تبتدي تتحرك او بتدي الاوردرز من غرفة القيادة فوق لغرفة المحركات تحت عشان السفينة تتحرك. مش لازم نهتم بالديتيلز التكنيكال دلوقتي، بس محتاج تعرف ان السفن ديت وزنها كبير، او السفن الحربية بيبقى وزنها كبير وحجمها كبير. يعني الدستروير اللي هي تعتبر اصغر حاجة موجودة في الجيم من الدسترويرز الصغيرة، كاجيرو مثلا، دي وزنها كان 2500 طن. اوكي، طبعا اتعملت السفينة دي وكان وزنها 2500 طن، اللي هو 2 مليون و500 الف كيلو جرام في سفينة بالحجم ده. طبعا هنا وصلنا للسبيد اللي احنا عايزينه، او ان احنا بنشوف الريفرس بتاع السفينة ازاي. طبعا السفينة خدت وقت عشان تاخد الفول سبيد، وتاخد وقت برضه عشان تقف او انها تعمل فول ريفرس. عشان تجو فورورد محتاج تستعمل ال A في الاكس بوكس او تستعمل الاكس في البلاي ستيشن. كل ضغطة على الزرار بتنقلك ليفل لفوق، يعني من ربع لنص لتلات ارباع انسون. وفي نفس الوقت لو محتاج تريفرس او محتاج ترجع، بتستعمل الدايرة على البلاي ستيشن او البي على الاكس بوكس. عشان نشوف الفرق خلونا ناخد سفينة كبيرة حبتين زي الياماتو، واحد تقريبا أكبر سفينة حربية اتعملت في العالم كباتل شيب. طبعا حجم السفينة عملاق، يعني ده منظر بني آدمين موجودين على السفينة. السفينة طبعا غرقت وهي بتدافع عن جزيرة اوكيناوا في الحرب العالمية الثانية عن طريق الحملات الطائرات الأمريكية. المهم السفينة دي وزنها كان 72 ألف طن، يعني 72 مليون كيلو جرام موجودين في السفينة دي. فأكيد بتاخد وقت كتير جدا عشان تأكسلريت او انها تمشي لقدام، وبتاخد وقت اكتر عشان تبريك او تقف او انها تعمل ترجع بظهرها. الكلام ده مهم لانك محتاج تخطط حركة سفينتك مسبقا شويتين. يعني هنا انا حاولت ان انا اهدي بس متأخر شويتين، وبالتالي الموضوع جيب كوست عليا، يعني خصوصا مع حجم السفينة الكبير ده. انا هاخد وقت كتير جدا عشان اهدي سرعة سفينتي او ان انا اقف في المكان اللي انا عايزه. انا المفروض كنت مستخبي ورا الجزيرة اللي على شمالي، او محاول ان هي تبقى كأن اللي بيني وبين الناس، بس عشان اتقدمت شوية زيادة ف وما وقفتش في الوقت المفروض كنت اقف فيه، وقفت متأخر شويتين. فبالتالي يعني الوضع بتاعي او المكان بتاعي مش مكان اوبتيمم. زي ما انت شايف كده الهيلث بتاعنا او الهيد بوينتس بتاعتنا اتضربت ضربه محترمه، نتيجه ان انا اتقدمت شويه وسبت جنب سفينتي مكشوف للناس اللي قدام عشان ما خططتش اقف. دلوقتي هنتكلم عن تغيير اتجاه السفينه او ازاي تفحط بالسفينه بتاعتك. المؤشر اللي عندك في النص ده المفروض بيقول لك السفينه رايحه فين، او الديل بتاع السفينه او دفه السفينه في انهي اتجاه. طبعا السفينة عشان تبتدي تتحرك بتستعمل العجلة اللي اسمها الرادر ويل ديت، بتتحكم في ديل السفينة وراه، هي اللي بتخلي السفينة تلف يمين أو شمال. كل ما حجم السفينة كبر كل ما الوقت إنك تلف من أقصى اليمين لأقصى الشمال بيزيد. كل طبعا ما حجمها بيصغر كل ما الوقت ده بيقل. الباتل شيبس الكبيرة شبه الياماتو وغيرها ممكن تاخد 30 ثانية أو حاجة 20 ثانية بس عشان تجرد تغير اتجاهها من اليمين للشمال. في ديسترويرز بتخلصها في 3 ثواني وخمس ثواني. كده المفروض انت تعرف تسوق سفينتك، محتاج شوية تدريب بس. ويمكن اخر حاجة اقولها لك في حوار الحركة والكلام ده، حاول ما تاخد بالك من الحيط، ما تخبطش في الحيط مثلا.
مش هيحصل دامج، او السفينه مش هتنقص الهيت بوينتس بتاعتها لو انت خبطت في جزيره. الفرق بس ان سرعتك هي اللي هتتاثر، بس غير كده المفروض ان امورك تمام. الحلقه الجايه هنتكلم عن مدافعنا وازاي نستعملها، وانواع المدافع بتاعتنا وازاي كل واحد له تأثير على على المعركة بشكل ما. اذا عجبك الفيديو ما تنساش تعمل لنا لايك وشير وسبسكرايب، كل الحاجات الظريفة اللي الناس بتقول عنها ديت. واذا ما عجبكش او عندك تعليق او عندك استفسار سيب لنا كومنت تحت، ونشوفك الحلقة الجاية. تصبحوا على خير.